السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو اللي عندي نشوف ندير فيه لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال الميكرو ايكونومي ديال السيمستر 1 ديال السيكسيون بي. بعد ما شفنا في الفيديو الماضي الكوريكسيون ديال السيكسيون الاكزام ديال السيكسيون ا الخاص بالسونتر يونيفرسيتير قلميم فاكولتي بنزور. دونك دابا غندير لا كوريكسيون ديال الاكزامان ديال بي. دونك نفس الطريقه ديال ا، تقريبا نفس لي كيستيون كاينين، نفس الطريقه ديال لي ميثود دو كالكول. نبداو بلي كيستيون ديال كاس ام لي ريبونس. نختاروا ريبونس جيست. هنا قلنا انه ممكن يكون جواب ولا اكثر صحيح في شاك ريبونس. دونك نبداو بالاول. Lorsqu'un consommateur non rationnel consomme une quantité élevée d'un bien, l'utilité de ce bien. دونك هنايا لاحظتوا مزيان هو كتب لينا نون راسيونيل، يعني ان كونسوماتور اللي هو نون راسيونيل. كيفاش راسيونيل؟ كنعرفوا ان ليبوتيز ليسونسييل بور لا ميكرو ايكونومي هو خاصو يكون لا راسيوناليتي. دونك يعني واحد لو كونسوماتور اللي هو ماشي راسيونيل امبوسيبل باش ندرس ليه لي كومبورتمون ديالو. علاش؟ لانه نون راسيونيل. دونك هنا الجواب الصحيح اوكان ريبونس، لانني ما عارفش انا واحد الكونسوماتور نون راسيونيل كيفاش ممكن يتعامل مع لي كونتيتي اللي كيشريو، كيفاش دايره ليتيليتي مارجينال ديالو ولا كيفاش دايره ليتيليتي توتال ديالو. حيت ليبوتيز اللي كنخدموا به في الميكرو ايكونومي هو ليبوتيز ديال لا راسيوناليتي. دونك الجواب الصحيح هو او. Lorsqu'un consommateur non rationnel consomme une quantité élevée d'un bien, l'utilité marginale de ce bien devient ما عندها حتى شي جواب. donc aucun réponse. Question numéro 2. Quel énoncé parmi les suivants est faux? Donc, on a A, B, C, D, E. Donc, on a le revenu nominal est supérieur au revenu réel si les prix restent constants. Donc, il y a toujours le revenu nominal qui يكون كبر من le revenu réel. Donc, يعني أن هذه البروبوزيسيون راه صحيحة. هو قال لي غير اللي فوق هي B. Le TMS varie tout au long de la courbe d'indifférence de deux biens parfaitement substituables. كنعرفوا بان pour les biens parfaitement substituables le TMS كيكون constant ما كيكونش variable. دونك هذيك يعني هذه هو فو الاولى بي. le TMS varie tout le long de la courbe d'indifférence du bien parfaitement complémentaire. pour les biens parfaitement complémentaires le TMS راه كيكون كيفاش كيكون ال TMS كيكون نول. دونك راه ما كيتغيرش، يعني ان هذا سي هي خطأ. Une carte de préférence consiste à une série de courbes d'indifférence ne se croisent pas. Donc, la carte de préférence ou la carte d'indifférence, c'est qu'on fait à plusieurs courbes d'indifférence. Donc, à la fois, les courbes d'indifférence ne se coupent jamais ou ne croisent pas. Il n'y a pas de les courbes d'indifférence, des biens normaux, ont une pente constante. Maintenant, la courbe d'indifférence, le pont dialogue, par exemple, مثلا هذه هي لا بونت. هاد لا بونت راه كتبقى كونستون ديالو، كتكون نيجاتيف وكتكون كونستون، يعني حتى هذا صحيح. هنا كيسيون 3. si l'élasticité près de la demande d'un bien est égale à moins 2. كنعرفوا élasticité demande دو بري ديال واحد البيان اكس كتساوي موان 2. اش كتعني هاد موان 2؟ كنعرفوا ان الالاستيسيتي ديما كتحسب على 1%. يعني si le prix augmente de 1%, la demande de X غينقص ب2%. إلا تزاد هذا ب1%، لا دوموند كينقص ب2%. وإلا نقص البري ب1%، لا دوموند عادي تزاد ب2%. ديما لأن ديما على ملي كيكون سالب، ملي كيكون عندي لاستيسيتي بري سالب، يعني كاين واحد الغولاسيون انفيرس. دونك مفهوم. هو قال لي دابا الى اون شيت دو بري، يعني البري نقص ب 10%. دونك الى نقص ب 10%، شنو هو التاثير ديالو على لا دوموند؟ دونك لا دوموند 1% كتعطيني 2%. دونك 10 ضربتها في 2 تعطيني 20%، يعني عيد زاد ب 20%. الى نقص هذا الاخر عيد زاد. دونك الجواب الصحيح هو ان لا دوموند اوغمونت دو 20%. Il faudra doubler la quantité demandée. Réduire la moitié de la quantité demandée fera baisser la demande jusqu'à 20%. La demande reste constante, donc aucun proposé. La demande augmente de 20%.
Question numéro 4. Lorsque l'utilité du bien x est parfaitement complémentaire. Non, dit même du bien parfaitement complémentaire. Alors le TMS ديالهم كيكون nul. Donc هذا هو الجواب صح nul. Directement بلا ما نشوف انا la fonction d'utilité. Question numéro 5. Le paradoxe de Jeffan. كنعرفوا le paradoxe de Jeffan هو exception de la loi de la demande. كنعرفوا ان la loi de la demande يقولنا lorsque le prix augmente la demande de x diminue ولا العكس. Lorsque le prix diminue, la demande de X augmente. شنو هو البارادوكس دو جيفان؟ هي اكسبسيون. دونك شنو هو البارادوكس دو جيفان؟ يمكن يتحقق. لو بارادوكس دو جيفان كيتحقق lorsque le prix augmente, la demande augmente. ولا lorsque le prix diminue, la demande diminue. يعني ما كتحققش لي هادي. البارادوكس دو جيفان تيكون الوقت اللي يكون مثلا البري زاد لا دوموند كيتزاد، ولا مثلا البري نقص لا دوموند كينقص. هذا هو البارادوكس دو جيفان. دونك le prix augmente, la quantité consommée diminue خطأ. Le revenu nominal augmente, la quantité consommée augmente. Le revenu nominal augmente, non. Le prix augmente, la quantité consommée augmente. Donc هذا هو الجواب صح دي. هذا هو l'effet de جيفان ولا paradoxe de جيفان. دابا نشوفوا الكيستيون نيميرو 6 7 8 9 10 فيهم اكزرسيس. دونك عطاونا واحد لا فونكسيون يوتيليتي كتساوي 10 جذر اكس أس 0.5 إكغريك أس 0.5. الكيستيون هو الأول عطاونا لو روفوني كيساوي 10000 درهم. prix de x كتساوي 500 درهم و prix de y كتساوي 1000 درهم. Donc première question, calculer la valeur de l'utilité marginale de revenu. باش نقدر نحدد لا valeur de l'utilité marginale de revenu ضروري خاصني نحدد ليكيليبر دو كونسوماتور باش نعوض نحسب ديك لامبدا شحال كتساوي. دونك هنا ممكن نخدم لا ميثود دو لاغرانج جبدها، ولا نخدم لا ميثود دي مي اس ونستعمل العلاقه ديال ليتيليتي مارجينال دو روفوني هي الملتيبليكاتور دو لاغرانج اللي هي لامدا كتساوي ليتيليتي مارجينال دي اكس على بي دو اكس. انا باش ما نضيع وقتي في لا ميثود دو لاغرانج غنخدم غير بلا ميثود دو تي ام اس. دونك هنايا انا شنو كندير؟ انا باش نسهل عليا الخدمه في لي كيستيون اللي جايين من بعد ديما غنخدم في ملي كيبداو كونسوماتور غنخدم ب ار بي دي اكس بي دي اليك مجاهيل نخدم بهم بحال هكا. دابا تي ام اس غنخدم بلا ميثود دو تي ام اس اكس ايكغيك اللي كتساوي ليتيليتي مارجينال دو اكس على ليتيليتي مارجينال دو ايكغيك اللي كتساوي بي دو اكس على بي دو ايكغيك اللي كتساوي ار كتساوي اكس بي دو اكس زائد إكغيك بي دو إكغيك. نخدم بهادو مجاهيل هكا. أول حاجة قبل ما نخدم هو أنني خاصني نحاول نتخلص من هذا الجذر هذا. دونك يعني هاد لا فونكسيون يوتيليتي نكتبها بلا جذر. دونك هي 10. شنو هو الجذر؟ يعني نحيد الجذر غندير أس واحد 0.5. دونك إكس أس 0.5 إكغيك أس 0.5 الكل أس 0.5 لأن الجذر إلا بغيت نحيدو كندير أس 0.5 ولا أس 0.1. دونك يعني إي هي اكس 0.5 0.5 0.25 إكغيك 0.25. دونك هذه لا فونكسيون ديتيليتي. جو نحسبوا التي ام اس. تي ام اس ديما قلت لكم تي ام اس هو هاد الاس اللي فوق اكس كنضربو في إكغيك. دونك 0.25 في إكغيك على الاس اللي فوق إكغيك 0.25 اكس كيساوي بي دو اكس على بي دو اكس. كنخدم بهم مجاهيل تعال ابخي نعوض باش نجبد لي كونتيتي. دونك ار كتساوي اكس بي دو اكس زائد اكغيك بي دو اكغيك. هادي كتكافئ لينا. دونك حنا غنختازلو 0.25 مع 0.25 غتبقى لنا اكغيك على اكس تساوي بي دو اكس على بي دو اكغيك. يعني ان اكس غتساوي بي دو اكس على بي دو اكغيك في اكس. حنا بغيت غير اكغيك. دونك هاد اكس تمشي ليها تقلب تولي ضرب.
دونك شنو غنديرو نعوضو ايكغيك في لو كونترانت بيدجيتير. دونك اكس كتساوي اكس بي دو اكس زائد ايكغيك نعوضها بهذه هي بي دو اكس على بي دو ايكغيك في اكس في بي دو ايكغيك. دونك بي دو ايكغيك غتمشي مع بي دو ايكغيك. غنخدمو دابا غير بهذه. دونك ار خلي هذيك من بعد نرجع ليها. دونك ار كتساوي اكس بي دو اكس زائد بقات لي تماك اكس بي دو اكس. دونك هذه كتكافئ هذه شنو هي 2 اكس بي دو اكس. دونك ار كتساوي 2 اكس بي دو اكس. حنا بغينا اكس لا دوموند. دونك اكس لا دوموند هو ار على 2 بي دو اكس. دونك هذا هو لا دوموند دو اكس. غنبقى نخدمو به التمرين كامل لا دوموند دو اكس. بوغ ايكغيك غنجي نعوض اكس هنايا. دونك ايكغيك هو عندنا بي دو اكس على بي دو ايكغيك في اكس. اكس هي ار على 2 بي دو اكس راه حسبتها. دونك بي دو اكس غتمشي مع بي دو اكس غتبقى ليا لا دوموند هو ار على 2 بي دو ايكغيك. دونك لا دوموند دو ايكغيك هو ار على 2 بي دو ايكغيك. دونك هذا هو لا دوموند دو ايكغيك. دونك باش نقدر نجبد لي كونتيتي ديكيليبر اكس ايطوال اي ايكغيك ايطوال. دونك عندي ها هو لا دوموند نعوض ار ونعوض بي دي اكس نعوض ار بي دي اكس نسيبهم. دونك ار هو عطيه لي 10000 درهم. دونك جوج بي دو اكس هو 500. دونك يعني ان اكس ايطوال كتساوي 10 بوغ ايكغيك ايطوال. دونك 10000 درهم ار لو غوفوني. دونك جوج بي دو ايكغيك هو 1000. دونك يعني كتساوي 5. دونك هادو هما لي كومبونيز ديكيليبر اكس ايطوال 10 و ايكغيك ايطوال 5. دونك السؤال هو نجبدو لامدا. لامدا هو l'utilité marginale du x على l'utilité marginale de على بي دو اكس. عفوا هو l'utilité marginale du x على بي دو اكس. l'utilité marginale du x راح نحسبو ها هو لا فونكسيون يوتيليتي يعني 0.25 في 10. 0.25 في 10 هي 2.5. نضربوها في اكس او 0.25. اكس هي 10 يعني 10 او 0.25 في ايكغيك 5 او 0.25. هادشي غنقسموه على بي دو اكس اللي هو 500. عفوا هنا درت واحد الغلط. المهم هنايا راه هادي راه ناقص لاني كنشتق في ليتيتي مارجينال دو اكس كنشتق بدلاله اكس. دونك الا اشتقيت بدلاله اكس غتخرج لي هادي ناقص 0.75. عفوا لانني خصني نشتق ليتيتي مارجينال دو اكس هو الاشتقاق ديال لا فونكسيون يوتيليتي بارابور اكس. دونك هي 0.25 في 10 هي 2.5 وبالنسبه لاكس هو اكس اس ناقص 0.75. اما ايكغيك كيبقى كونستون. دونك هادي ناقص 0.75. دونك هذا هو ليتيتي مارجينال دو اكس اشتقاق. عفوا غير غلط صافي سهو صافي. دونك غنجيو نحسبوها. نلقاو لامدا كتساوي 0.001. دونك هذا هو الجواب الصحيح ديال لو ملتيبليكاتور دو لاغرانج ولا ليتيليتي مارجينال دو روفوني اللي هو لامدا. دابا ننتقلوا للكيستيون سويفونت هو الكيستيون رقم 7. كيستيون نيميرو 7 قالوا لي فيه سي لو بري دو بيان اكس موند ا بي دو اكس ايكال 800. calculer l'effet de substitution de bien x après l'augmentation des prix. Donc هنا قالوا لي الكيستيون نيميرو 7 قال لي ان بي دو اكس تغير. دونك ولات عندنا واحد بي دو اكس بريم ايكال ا 800 800 درهم. شحال كانت بي دو اكس في الاول؟ كان 500 درهم. بي دو اكس كان في الاول 500 درهم. دونك البري دو اكس تزاد. دونك قال لي كالكولي ليفي دو سبستيتيون. كنعرفوا ان ليفي دو سبستيتيون ديال واحد البيان اكس هما قالوا لي حسبها ديال اكس كيساوي هو اكس اس l'équilibre fictif moins x étoile. نحسبو. دونك باش نقدر نحسب هاد ليفي دو سبستيتيسيون دونك ضروري خصني نحسب هاد اكس اس. دونك شنو هو اكس اس؟ حنا غنخدمو بلا ميثود دو سلوتسكي. اكس اس بور سلوتسكي هو R prime le revenu fictif اللي غنحسبوه دابا ياك. هذا هو لا دوموند. نشوفوا لا دوموند دو كونسوماتور. لا دوموند دو كونسوماتور هو R على 2 بي دو اكس. دونك على 2 بي دو اكس بريم. بي دو اكس بريم
بي دو اكس بريم، بي دو اكس بريم. يعني غنشدو لا دوموند دو كونسوماتور ديال اكس ها هو، غناخدو لو روفوني فيكتيف وناخدو بي دو اكس جديده لان بي دو اكس تغير. دونك غناخدو ار بريم على 2 بي بريم لي اكس. دونك ار بريم راه كيتحسب ار بريم لو روفوني فيكتيف سولون سلوتسكي هو لو روفوني nécessaire pour le consommateur conserve ou garde le même pouvoir d'achat avant l'augmentation de prix. يعني ار بريم هو هذاك لو روفوني اللي ممكن ان الكونسوماتور يحافظ به على القدره الشرائيه ديالو، نفس لي كونتيتي اللي كان كيشري قبل ما يكون لوغمونطاسيون. لانه قبل ما يشري راه كان كيشري اكس ايطوال وكان كيشري ايكغيك ايطوال. دونك بلي بري جداد تلاحظوا بان بي دو ايكغيك ما تغير، بقى هو. باغ كونطخ ان بي دو اكس راه تغير، ولا بي بريم لي اكس. دونك حنا بغينا شحال ديال الغوفون اللي خصو يصرف باش يقدر يشري هاد لي كونتيتي بلي بري جداد. دونك كنحسبوهم. دونك اكس ايطوال راه حسبناها في الاول كانت عندنا 10، غنضرب بي دو اكس بريم اللي هو 800 درهم اللي بري دو اكس تغير. باغ كونطخ انا بي دو ايكغيك باقي هو الكونتيتي دو ايكغيك قبل هي 5، ولا البري دو ايكغيك ما تغيرش هو 1000. دونك الا جينا حسبنا هادي، دونك 8000 زائد 5000 هي 13000. دونك هذا هو لو روفوني نيسيسير ار بريم. دونك ابخي نحسبو اكس اس. اكس اس ار بريم هو 13000، غنقسموها على جوج مضروبة في 800، دونك غتعطيني 6.25. ابخي نحسبو ليفي دو سبستيتيون دو اكس. ليفي دو سبستيتيون دو اكس قلنا هو اكس اس اللي هو 6.25 ناقص اكس ايطوال الاولى هي 10. دونك غتخرج ليا انا غلط في الكالكيل، راه هادي صحوا هاد الغلط هذا. دونك بالنسبه لهاد اكس اس 13000 على 1600 تخرج ليا فيها 8.125. 8.125. دونك يعني ان ليفي دو سبستيون هو 8.125 ناقص 10 تخرج ليا ناقص 1.875. دونك هذا هو ليفي سبستيون، هذا هو الجواب ديال كيستيون 7. واش دابا الكيستيون 8؟ كيستيون 8 قال لي كالكيلي ليفي توتال، ليفي روفوني عفوا دو بيان اكس. ليفي روفوني دو بيان اكس، ليفي روفوني دو اكس. ليفي روفوني اش كيساوي؟ دو اكس هو اكس ايطوال بريم ناقص اكس اس. دونك يعني هنا خصنا نحسبو اكس ايطوال بريم. اكس ايطوال بريم هو اكس ايطوال بريم هو نشدو لا دوموند دو اكس، غناخدو غير بي دو اكس بريم، كنخلو القديمه الاولى. يعني هو داك لا كونتيتي لي كونسوماتور اللي يقدر يشري من قاع واحد لا فارياسيون دو بري، من هاد البري دو اكس تغير. دونك يعني غنشدو غنقسموها على 2 بي دو اكس بريم، ها هو لا دوموند. هو 10000 الغوفوني الاول، 2 بي دو اكس بريم هي جوج في 800. دونك غتعطيني 6.25. هادشي راه ديجا شرحتو في لي فيديو، درت هادشي لي فيديو غتشوفو ليكواسيون دو سلوتسكي وليكواسيون دو هيكس وخدمتهم وشرحتهم. اللي ما فهمش هادشي يرجع ليهم. دونك ها حسبنا اكس ايطوال بريم. دونك ليفي دو روفوني دو اكس، وهادشي راه شرحتو في ليكزام ديال سيكسيون 1. في ليكزام ديال سيكسيون 1 راه خدمت نفس لا ميثود وشرح داكشي اون ديتاي. اللي سميتو يقدر يعاود يرجع على دوك لي زيكزام ولا يرجع لي فيديو يفهم داكشي كثر. المهم اكس اس، دونك قلنا اكس ايطوال بريم هو 6.25 ناقص اكس اس هي 8.125 حسبناها في الاول. دونك هي ناقص 1.875. كيستيون نيميرو 9 ليفي توتال. ليفي توتال دو اكس. ليفي توتال هو دو اكس هو ليفي دو سبستيسيون دو اكس زائد ليفي دو روفوني دو اكس. ليفي دو سبستيسيون دو اكس هو ناقص 1.875 زائد ليفي دو روفوني ناقص 1.875. دونك يساوي ناقص
3.75. دونك هذا هو ليفي توتال. دونك هو نمشيو لكيستيون نيميرو 10. كيستيون نيميرو 10 عطاني واحد لا فونكسيون دو لا كونترانت بيجي تكتب الشكل كالكيلي لا فالور ديال لا سي ريفوني. دونك عطانا بان ار أس 0.4 كتساوي بي دو اكس في اكس أس 0.2 زائد بي دو إيكغيك في إيكغيك أس 0.2. دونك هنا شنو غندير؟ غنرجعو الأول في التمرين. شنو هو لا فورمول اللي كنكتبو إيكغيك بدلالة إكس؟ إيكغيك بدلالة إكس ها هو هي إيكغيك. إيكغيك كتساوي هادشي، إيكغيك كتساوي بي دو إكس على بي دو إكس. دونك نفس لا ميثود اللي درت هنا غنعوض إيكغيك هنايا. إيكغيك هي بي دو إكس على بي دو إكس على إكس. نجي لهنا نعوض هادي. دونك يعني أن إغ أس 0.4 غتساوي ليا بي دو إكس إكس أس 0.2 زائد بي دو إيكغيك. دونك إيكغيك غنديرو لها هي بي دو إكس على بي دو إيكغيك في إكس الكل أس 0.2. دونك انا غنختازلو بي دو إيكغيك يبقى ليا أن إغ أس 0.4 كتساوي بي دو إكس في إكس أس 0.2 في دو إكس يعني شحال هي 2 بي دو إكس في إكس الكل أس 0.2. لسناها معاودة. دونك هنا عاد نشرو هادي هي إغ كتساوي أس 0.4 كتساوي هنا 2 بي دو إكس أس 0.2 إكس أس 0.2. حنا بغينا إكس هو 0.2 إغ على 2 بي دو إكس أس 0.2. حنا بغينا إكس. دونك إكس كتساوي عندي هاد الطرفين نديرهم الأس ديال المقلوب، يعني ندير لهذا أس 1 على 0.2 حتى هادي أس 1 على 0.2. دونك هادي مع هادي غتخلي تبقى ليا إكس. غنشر هنا إغ أس 1 على 0.2 أس 1 على 0.2 شحال كتساوي؟ واحد عفوا هادي راه كاين 0.4 هنا 0.4 في 1 0.2 هي 0.4 على 0.2. 0.4 على 0.2 هي إغ أس 2. 0.4 على 0.2 إغ أس 2. دونك هادي 0.2 مع 0.2 غتمشي غتبقى ليا 2 هي بي دو إكس. دونك هذا هو لا دوموند دو إكس. دابا هاد لا دوموند دو إكس هو اللي غنستعملو باش نحسب الإلاستيسيتي، لأن الإلاستيسيتي غوفوني اش كتساوي؟ هي الاشتقاق ديال لا دوموند دو إكس بارابور أو غوفوني. في لو غوفوني على هادي الضرب على لا دوموند دو إكس. لا دوموند دو إكس هو هذاك، يعني أن إلاستيسيتي غوفوني دو إكس لا دوموند لقينا فيه هو إغ أس 2 على 2 بي دو إكس. غنشتقها بدلالة إغ في إغ على نفسها على إغ أس 2 على 2 بي دو إكس. دونك نجي نحسبوها. اللي اشتقينا بإغ تشتقوا غير إغ. شنو هو الاشتقاق ديال إغ أس 2؟ هي 2 إغ. 2 إغ على 2 بي دو إكس. إغ غيمشي واحد إغ غيمشي مع إغ و 2 بي إكس غتطلع للفوق. دونك غيبقى ليا 2 بي دو إكس على إغ، لأني هنا اختزلت واحد إغ بقات لي غير إغ و 2 بي تطلع للفوق. دونك 2 بي دو إكس غتمشي مع بي دو إكس، إغ غتمشي مع إغ، غيبقى ليا أن الإلاستيسيتي غوفوني إيكال أ2. دونك هنا دابا سالينا هاد الإكزامان كوريكسيون ديالو. نتمنى أنكم استفدتوا منه، واللي ما فهمش شي حاجه ولا خاصو شي حاجه في هاد الكور ولا ديال الميكرو ما فهمهاش ولا شي حاجه، ممكن انه يتفضل يتواصل معايا في مثلا في الفيسبوك ديالي كريم ايكونومي. الفيسبوك ديالي ها هو كتبوا لكم هنا كريم ايكونومي، هادي راه او ايكونومي عندي دو على فان، دو زو على فان، كريم ايكونومي. ولا يصيفط ليا في النيميرو ديال الواتساب ديالي هي 06 26 84 77
53 هذه هي النيميرو الابيل والنيميرو دو واتساب. انا سميتو واخا انا كيجوني بزاف ديال الرسائل في الميساجات في الواتساب ولا في الفيسبوك ما كاينش نجاوب كل شيء، ولكن غير صيفطوا وان شاء الله نكون ديسپونيبل نجاوب على جميع التساؤلات ديالكم. واللي خصو شي حاجه يتواصل معايا، وان شاء الله نزيد لكم اكزامان اخر ديال سيكسيون سي باش كل شيء يفهم ان شاء الله وتستافدوا باذن الله تعالى. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، واللقاء في فرصه قادمه باذن الله تعالى.